طيب هلا بدنا ناخذ schema equivalence and optimization. على فكرة ما دخلتش الفصل الماضي هاي ال lecture صغيرة، ما كانش داخلي زي السنة الماضية. هلا زي ما قلنا انه اذا قلت لناس يعملوا schema عن، شرحت لهم عن بالضبط شو بيطلعوا ايش في two different schemes. لو عندنا شخصين كنا عملوا لنا ORM عن الموضوع الفلاني او conceptual model عن الموضوع الفلاني، بيجونا في two conceptual models. They are actually describing the same reality. مظبوط؟ طيب هلا مرات بنقول هل بنقدر نقول ان الاثنين متساويات؟ بالضبط لا. اذا لا معناته الحق على requirements، بس ممكن يكونوا متساويات بس تختلف. هلا ال output واحد بس. شو يعني output واحد؟ لا لا متساويات. شو يعني، شو يعني متساويات؟ بنقول متساويات two schemes are equivalent if and only if كل entity كل role same one equal. لا. إذا في عندنا same domain same population، ال population نفسه تبع هاي بزبط يبقى تبع هاي، مش في شيء شغله معينة هون ممنوعة او مسموحة وهون ممنوعة او مسموحة. ال population نفسه بزبط هون هون، بس شو اللي بيختلف عادة؟ structure تبع ايش؟ تبع ال data. لاحظين؟ هلا طيب خلينا نشوف شو ال difference بين هذول ال two schemes عشان تفهموا علي اكثر. هلا في عندنا مريض له رقم ومريض له اسم، مريض له رقم ومريض له، هاي الرقم تبعه هون له اسم. بنقول ها انه المريض بنسجل انه هل هو بدخن او بيشرب، يعني زي flag. فاهمينها هاي؟ اسراء مفهومه؟ كمان مرة شتت شوي. في عندنا مريض له اسم ومسجل عنه معلومات انه هل هو بدخن او بيشرب او الاثنين. في عندنا كل مريض لازم يبقى له اسم، وفي عندنا unique على هذا انه يعني كل اسم لمريض. طيب في عندي واحدة ثانية، مريض له اسم في mandatory unique اسم، وفي عندنا ماله شو بنسجل عنه كمان؟ الحالة تاعته، الحالة تاعته سميناها ايش؟ ال vice، ال vice code اللي هي شو الفرق بين هذول الثنتين؟ فيش فرق؟ شو هون smokes و drinks دكتور، role هون ولا شو هاي؟ بالضبط، هي unary role. Unary role. Unary relation، يعني role واحد. بس فيش مشكلة. لا نفس الشيء تقريبا. تقريبا. يا schema equivalent. تقريبا يا اسراء. مش ثاني احسن. مش تقريبا. لا يعني ثاني احسن. علقوا ردوا على اسراء. ثاني احسن ولا مش ثاني احسن؟ هي نفس الشيء بس ليش؟ readable الاولى احسن. ها؟ الاولى اوضح يعني. لا مش اوضح. اللي فيها لحظة في unique هنا. كيف؟ طول بالك شوي، طول بالك. شوي شوي في unique هناك. هل هي نفسها أول شيء؟ هي مش نفسها. هي مش نفسها. نفسها، unique. احنا عرفنا شو معنات نفسها. انها مش mirror، مش copy عنها. إذا كان ال population نفسه بزبط هون وهون بدون more restrictions أو less restrictions، فهم equivalent. واضح انهم equivalent، نفس ال data. هاي في هاي الحالة بغض النظر انه احسن او مش احسن، بدنا نقول انه في equivalency بين ايش؟ ال schemes، ف they are the same. هلا the act يعني of reshaping، انك تحول من واحد الى واحد، هذا بنسميها schema transformation. اذا في علم جديد اسمه schema transformation. شو يعني؟ انه في عندي رسمه مرسومه بالطريقة هاي، انا برسمها بطريقة ثانية. طيب هلا ال skills يعني انا مش بدي اعلمكم عشان تعملوا transformation على فكرة. انا شو بدي اسوي؟ بدي اورجيكم ال transformation، لانه اذا اخذتوا هاي ال skills بتقدروا تميزوا بين choice و choice. يعني لما انت تعرف انه two schemes لانهم equivalent وتعرف ترسم من واحد الى واحدة، هذا بدربك انك وانت ترسم اصلا ايش تطلع؟ تبقى عارف انه هاي هاي هون احسن وهاي هناك احسن. فهي يعني مش procedure احنا نتبعه، بمعنى اخر experience. ف طيب خلينا يعني بدي اقوله هون انه لازم ناخذ بعين الاعتبار انه exactly same population، انه ما في وحده مسموح فيها شيء مش مسموح في الثاني. هذا ضروري جدا، انه مرات وحده implies الثانية بس مش equivalent للثانيه. ف فهي النقطة مهمة جدا. خلينا نعمل skip. هلا في لا شك انه في اشياء more efficient، زي مثلا ال ternary وال binary. شو يعني ال ternary وال binary؟ أني أصعب على الكمبيوتر، ال ternary ولا ال binary؟ ال ternary أصعب. فإذا ال performance بعنيني برسم binary. مرات أنا بديش بدي يعني بديش أنا زي تقول أنفذ ال schema تبعتي، بس أنا برسمها بس نقل الرسم. بجوز أطلع على إيش؟ على ال more elegancy وعلى ال more intuitiveness، يعني انها بديهية اكثر، انها more elegant schema. لاحظ علي؟ فهان هلا هنا في مش علم اللي بنحكيه احنا، بس ذو يعني هو skill في ال engineering. لا بنقول هذا المهندس اشطر من هذا المهندس، هذا بنى لي الدار، هذا طبق نفس العلم وهذا طبق نفس العلم، بس هذا شغله احلى. لاحظين؟ فهاي المشكلة في المهندس. هلا يعني هذا ممكن نسميه برضه اللي هو optimization، نعمل احنا optimization لل scheme. هلا خلينا نعرف شيء في ال schema transformation، انه في شيء اسمه predicate specialization او predicate generalization. خلينا ناخذ ال predicate specialization، ناخذ هذه المفاهيم عشان تشوفوا الموضوع. If two or more predicates may be thought of as a special case of a more general predicate, then we may replace them by a more general predicate. Huh? As long as the original distillation can be resolved in some way. يعني شايفين هاي؟ احنا حولناها لوين؟ مثلا أنهي more general؟ اللي على اليمين more general. ليش؟ ليش بدك instances، شو تقدر تضيف instances؟ كيف يعني؟ هناك بدك تضيف rule كامل، ما تضيفش. هلا هات نجرب نرجع من هاي الناحية. هلا هون انا حطيت S و D. هلا وكأني رحت اخذت هاي وقسمتها قسمين، عملتها هاي وهاي. هلا من هذول الثنتين عملت وحده مالها اعم، اعم يعني مش اعم بمعنى انه ال population تبعها بيختلف، اعم بمعنى okay ممكن نضيف على فكرة هون غير smoke drink. هناك بدك تضيف شيء ثاني، يعني شيء موديل جديد. rule كامل. معناته الصورة انه هذه مش لازم تحطها مش لازم ايش؟ Special هاي يعني هاي implies هاي، بس هاي more general، بس هيك equivalent. لا لا they are equivalent. طيب بس مش ولا جنرال، هاي مش جنرال وهاي بس هي اسهل ال modification. بس الموضوع مش اسهل، لكن special و general التنتين special، لازم تشيل S وال D حتى تكون هاي جنرال وهاي special. لازم هيك بضيع ال population. لا مش دايما مش ال population ضيعه. شلون مش هون، بس مش كل شيء هون مش هون، هاي جنرال، هيك بفهم انا general. Discussion discussion يعني انا رايح انا عفوا انا بروح على نابلس، واحد بروح على حوار، كل واحد بروح على نابلس بمر من حوار، بس مش كل واحد من حوار بمر من نابلس. لا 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 هلا انت بتحكي على application، احنا ما بنحكيش على شيء more general بمعنى ال implies. احنا بنقول انه هاي ك model more general. ايش يعني more general؟ يعني بتحقق هاي بس وكانه هاي حاله خاصة من هاي. انا بتخيل لو modification، لو افترض تخيل لو modification حالات جديدة غير smoke و drink، غير smoke و drink، كيف بدك تضيف؟ اني الحالة اللي اقل تعديلا اللي ايش؟ مش رح تغير. لا يعني طلع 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 اسمع كيف. هلا هان ال patient شو بيساوي؟ يا بدخن يا بدركس، يا بدخن يا بشرب يا بشرب. هلا هو مش بدخن، في عنده حاله، في عنده حاله يعني الاعم. هاي حددتها ممكن. Okay هذا المنطق ممكن. من هذا المنطق، من هذا المنطق بنيجي من هذا المنطق صح. بس من ناحية population لا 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 من ناحية population معناتها ما احط هاي. فهمت ال logic عشان افهم. المنطق انه اعطيه حاله، الحالة جزات، هو مش اعطيه حاله، لا اعطيه جزات على طول. صح. هذيك more general. طيب هلا في عندنا هاي الحالة، بدنا نشوف هاي equivalent لشو؟ منو عنده اقتراح؟ في عندنا country، country sorry لها اسم، وبتفوز في ميدالية يا ذهبية يا sorry ذهب silver او برونز، والها عدد من الميداليات بتفوز بيها. كيف تقدروا تعملوا لها remodeling؟ كيف؟ Medal kind has quantity. بدون ما اخسر شيء. اطلع معي اطلع معي. ليه مش عشان نستعجل. هيك طلعوا ثلاثة. ثلاثة binaries. Country won gold in quantity او won silver in quantity او bronze in quantity. Special، بس special هيك يعني gold silver. اني special واني جنرال يا وليد؟ الجنرال الاولى. الاولى more general. كلام مظبوط؟ لا مظبوط. ولا more general. Because there are exactly three kinds of medals, the ternary may be specialized, يعني هاي general, into three binaries, one for each medal kind. طيب ال general case انه لو في عندي n-ary relation وفي عندي هون value constraint بعملها remodeling بالطريقة هاي، يعني هاي بدها تصير زي هيك. بعملها هاي general case. فبنقول R، هاي R كلها يعني may be specialized into لاكثر من وحده by absorbing B اللي هي اللي عليها ال value constraint. بس مش ال solution الوحيد، مش ال solution الوحيد. No مش ال solution. لا لا لا، لا انا بحكي على general و special case، وانه هاي ما هنا ترى كيف في ال remodeling ما فيش شيء تقدرش تعمل rules كثير. حناخذ هلا حالات، هاي حاله اذا كانت عندنا هاي بتقدر تعملها. طب دكتور لو اخذناها الاولى قسمناها هيك ال country، عملنا rule لل medal و rule لل quantity هيك. بدك تربطهم بطريقة معينة ال quantity. كيف بدك تربطهم؟ في شيء مثل ال quantity مع زي عندي شخص بدرس course، ومن دراسته في هذا ال course باخذ علامة. هلا حطينا الشخص بدرس course والشخص باخذ علامة، بعرفش العلامة هاي لانه course، صح؟ فانا بدي ارجع. طيب هاي في عندي مثال ثاني، the previous theory، خلينا نقول theorem always hold, but any constraint added to one of the schemes must be translated into an equivalent additional constraint on the other scheme. هاي الحالة الماضية صح؟ طب لو ضفت هذا ال constraint هون لازم، طب بدون constraint شفتوها صح؟ لما ضفت هذا ال constraint بدي اخذ بعين الاعتبار انه انا لازم احطه هون binary ها. هاي الحالة اللي بنحكي عنها. طيب مين بده؟ اسراء. Employee له رقم has rank MCS. بحطها انه كل وحده has ال M و has C و has S. Binary ولا ternary ولا؟ ال binary ثلاثة. معناها ثلاثة binary. ممكن. لا ممكن ثلاثة، مضبوط كلام الأسرار. لا مرات مش مكمل. لا غلط، مش ثلاثة binaries، ما هي binary واحدة. انه ثلاثة unaries. لاحظين؟ هلا هاي جنرال وهاي special. على فكرة مش معناته انت تاخذ ال special او الجنرال دائما في الموديل تبعك. انا ما بقولكيش هيك، انا بس بعلمك انه هاي هاي وهاي هاي، وانت حسب الحالة اللي بدي اعمل لها modeling ايش تختار. فهمت علي كيف؟ انتبهوا، مش تفهموا انه انا بقول لك هاي غلط او هاي او هاي غلط او هاي صح او هاي صح. انا بس بعلمك انه كيف ال transformation، عشان انت وانت تشتغل تعرف انهي حاله بدك تكون. هاي الحالة بدي جنرال، هاي الحالة بدي special، هاي الحالة. ف هاي الحالة لا انس. هاي اللي شفناها من قبل. Two rows. على فكرة انا نسيت احكي شغله، ال uniqueness هاي لاسراء وين تحققت هون؟ بال exclusion. بال exclusion. انه فيش. ايوه ايوه يا انس. عندنا طلع شو سوينا؟ Book هاي شو؟ في عندنا person ماله؟ ها؟ و book و task. انه يا مؤلف يا reviewer. ال A لل author او reviewer لل book. في عندي هاي ال uniqueness constraint. لما باجي اعمل modeling بكون person author the book او review the book. على فكرة بحط هذول الثنتين بس يعني هاي translated لهذول ولهاي. ها؟ فال uniqueness هون in the left side is equivalent to the exclusion constraint on the right side. لاحظين؟ هاي ال general case، خليني امشي اسرع. طب هاي الحالة يا عمار هي نفس اللي درسناها قبل شوي بس ضفنا عليها هذا. نفس اللي قسمناها تقسيم هناك، بس تحط هناك. ذكرنا كانت اللي قسمناها غاد بس للتذكير 3 binaries. تحط بينهم exclusion. تحط بينهم exclusion. لا مش exclusion. انا بدك حطيتهم ثلاثة. اللي هي quantity ثلاثة. Depends؟ قصدك subset؟ ايه subset. Equality. Equivalent. Equivalent. هلا بنقول هاي ال country اذا تعال شو بتقول؟ هاي شو معناها؟ هيك لازم سالتكم هنا. شو معناها هاي؟ ثلاث انها تبقى هون انه على الاقل لا هاي وهاي، هاي مع هاي، انه على انه اذا في country لازم يبقى معها ايش؟ ثلاث ميداليات. شو يعني؟ انه لما يبقى معها هاي لازم يبقى معها هاي، لازم يبقى معها هاي. بالعكس. ها؟ هاي تدرسوها في البيت. هاي general case، يعني بس الاحمر هون مكتوب دائما ال general case. طيب هاي حطينا mandatory. نفس اللي هناك بس حط mandatory نهاية خلص. ايش وقت ثلاثة mandatory؟ حط واحدة. حط ثلاثة. ايه؟ حط ثلاثة mandatory بس شلنا ايش؟ ال equality. ال equality، لانه لو حطيت هون equality ايش؟ ما بتلزمش، ما هي موجودات هذول. واحد يبقى. شفتوا كيف من هون بتقدر ترجع هون ومن هون تيجي هون؟ ها؟ على فكرة ليش ORM تسمح بهذا الشيء؟ ليه ما نقول ORM؟ بزبطش، دائما لازم نعمل لغة بزبطش فيها transformation. اذا بدنا نعمل هيك معناته مش لازم كمان حرية نلعب بال constructs، ها؟ بس عادة اللغات بكون عندها expressiveness، ها، فبتسمح لك تحكي الاشي باكثر من طريقه. شفتوا الفرق؟ شفتوا الفرق؟ هاي ال schema طلع مش هذا ال constraint equivalent لهاي. لا، ها احنا بنقول the impact of adding هذا ال constraint ادى ان نعمل لهذول ونلغي هذول. فهمتوا علي؟ ها؟ كمان مرة، قبل شوي انا ورجيتكم هاي بدون ال mandatory، مزبوط؟ هلا بقول شو ال effect، شو التاثير لو اضفت ال mandatory؟ هلا قيمة ال equality وحطيت ال mandatory، يعني بس هذول مش انه هذا ال constraint equivalent لهذول، لا ال impact تبعه انه هلا نفس ال population لهاي هو نفس ال population لهاي. شفتوا؟ هاي general case. طيب other cases and examples. في عندنا driver has status و driver drives car. Status انه ال main driver او ال backup driver. Each car in reality has two drivers, a main driver and a backup driver. And each person drives exactly one car. شو ال equivalent لها؟ هلا اذا اعطيتك ال status، يعني لو سالت اعطيتك السيارة هاي، قلت لك انو ال main driver تبعها؟ ايه sorry، اذا اعطيتك هاي انسى ال equivalence هسه، هاي car عشان بدي افسر لك هذا شو معناته. هاي معناته انه كلنا هاي السيارة الها السيارة الها اسم، مزبوط، هو ال identity تبعها، بس كمان ال identity تبعها لو نقول اذا بعطيك سيارة معينة وبعطيك وبقول لك انا ال main تكون لفلان هيك. يلا عما شو ال equivalence تبعها؟ 3 relations. تحط على 2 of them 2 of them. مش عارف. انا ولا بعد شفتها كيف مش عارف. يلا اذا كان يلا بعد كبير كمان. يلا يا انس. يلا يا انس. هاي كنا سيارة إلها main driver، sorry driver، إذا main driver of a car أو backup driver of a car، صح؟ يعني وبعدين ها يا لازم إمكانها، يعني sorry لازم ال driver يكون، لازم كل driver يكون يا backup يا main، يا main، ما بقدرش يكون ولا شيء، وما بقدرش يكون نفسه، ما بقدرش يكون ولا شيء، ما بقدرش يكون ولا شيء. وكل سيارة mandatory ها لازم كان main و backup. It's exactly the same. طيب أنو الحالة العامة وأنو الحالة الخاصة؟ ها ولا هذيك؟ رجع هذيك. تذكرها. صدق. كأنه الأولى الآن. الأولى. الأولى أعم؟ الأولى أعم. شو يعني أعم؟ يعني بتقدر تضيف status كمان مرة، بتقدر تضيف شغلة، بس هاي مسكرة خلص. الأولى أعم. شو اللي سويناه عشان نخصصها؟ هون إنه أخذنا ال predicate تبع drive. أخذنا ال predicate تبع status ولغينا، سوينا ولغينا ال status. مظبوط؟ طيب other constraint, other cases and examples. هاي sorry، هاي general case. وفي عندنا اللي هم هذول بتقراهم لحالكم، هم يعني حكينا نفس الكلام احنا. لاحظ هون can the predicate be specialized هون او هون، شو رايكم؟ في عندنا car is driven by a driver، وكل car لازم كالها اقل شيء two drivers، maximum two drivers. لو عملنا لهاي ال car has driver او has A driver و has B driver، وحطينا هاي بين exclusion انه ما بزبطش نفس ال car بكالها نفس ال driver، وهاي نفسها، بس شو كنا حطينا كمان subset constraint هون انه كل ال cars اللي لهم second driver كانوا ايش كمان؟ first driver. شو رايكم؟ ايش رايك؟ شو فين السؤال؟ شو السؤال؟ شو الفرق بينهم؟ شو الفرق؟ الفرق بينهم؟ خلينا نفهم اول شيء الفرق. الفرق انه السيارة ممكن يكون لها second هون بالاول second driver ما هيش first driver. اها. بس هناك مستحيل حكي هذا يتطبق، فهذيك more يعني more specific، more special، هاي جنرال، هاي special. more restriction قصدك. more restriction يعني. لا خلي special وهاي مش لل more restriction. هاي more restriction. طيب ف transforming the original schema to one of these. طب شو الفرق بين هاي؟ طب sorry انت حكيت انه هاي more restriction. طب هل هذا الكلام موجود هون؟ موجود. موجود طبعا، لانه لازم كل سيارة يكون على الاقل two drivers، فبده يكون وهي unique وبده يكون main و second. راح يكون لها two drivers. بس على فكرة لازم يكون تحت كمان، لا مش لازم. ممكن ما يكونلهاش، هيك ممكن ما يكونلهاش، هون ما يكونلهاش ولا شيء. فيش هون يعني تحت، بس فوق لازم يكون two at least two، هناك تحت مش ممكن يكون لهاش ولا driver. يعني انو more restriction هاي ولا هاي؟ فوق ال more restriction فوق. الفوق more restriction؟ في check طالع من مين اللي بيحكي check؟ ما بدك check، هذا بيجيك. يلا بسرعة عشان نروح. الاولى more restriction. Transforming from the original schema to one of these. لا هذول more restriction. ليه؟ ليه؟ هو هذا سؤالي. أنا مش شايف، مش شايف ليه يا دكتور؟ مش متفق معك يعني. ما طيب احكوا، ما بدي غيرك يناقش. ما مش أنا شايف يعني إنه فوق ممكن يكون يعني في حاطين شرط إنه إذا كان في له second first، يعني فوق فيش شيء بيمنع هذا الحكي. وين؟ انه maximum two. ايوه رد عليهم. الاول انا شايف الاول اللي فوق very special، very restriction عالي كمان. الاولى اللي فوق كيف لازم يكون في على الاقل two، لازم يكون unique. maximum two. maximum two، لا مش maximum two، لا maximum. طلع شو طلع انت شو؟ اقل او يساوي، يعني maximum. اقل او يساوي، maximum two. لا اختلف، فكرت انا لازم two، sorry فكرت two مش maximum. اذا هون ممكن يكون واحد، صح؟ ممكن يكون ولا شيء، يكون zero. okay، هون ممكن يكون zero، بس اذا كان في واحد لازم يكون يا هذا. طيب معناته هذيك اضفت معلومات. معناته هاي اضفت معلومات. اضفت معلومات صح. Transforming in the opposite direction weakness the schema by losing information. Any such transformation that add or lose should be the result of a consensus decisions. ها؟ اجماعي يعني consensus اجماعي. يعني يعني انه انت اللي بحدد هذا الكلام مين؟ ال domain expert، او معنى اخر المشكلة ال application تبعه، انه هاي بدنا اياها ولا ما بدنا اياها، هيك معنى. واضح؟ هاي اللي هو ال general case، اقراوها لحالكم. هلا بس